السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة سميرة أمل تيفي. كنرحب بالجميع. إلا كنتوا أول مرة كتشوفوني ما تنسوش تدعموني بالاشتراك مع تفعيل الجرس والضغط على أيقونة الإعجاب. في هذا الفيديو غنقدم لكم واحد الوصفة اللي كنت شاركت بها في كاستينغ برنامج ماستر شيف الموسم الأول، اللي هو تشيز كيك بالحامض. وعلى بركة الله غادي نحتاج 250 غرام بسكوي مع 90 غرام ديال الزبده مذوبه، وغنطحن هاد البسكوي مزيان، ومن بعد غادي نخلطو مع 90 غرام ديال الزبده المذوبه، ومن بعد غادي نوضعو في القالب. غادي نخليه كطبقه اساسيه لهاد التشيز كيك ديال الحامض. نقدو مزيان من كل الجوانب، ومن بعد ندخلو المجمد لمدة 30 دقيقة. وفي الطبقة الكريمية غنحتاجو ربع كاس عصير الحامض، كاس سكر كلاصي، كاس كبير كريمة سائلة ما يعادل 250 غرام، 2 علب ديال جبن كريمي، وقشر حامض. هنا كنوضعو جبن كريمي كيف ما كان النوع ديالو، وغنضيف ليه كاس سكر كلاصي، وغنخلطو جيدا بالخلاط الكهربائي.
وغنزيد عليه عصير الحامض، وغنضيف عليه قشور الحامض، وفي الاناء اخر غادي ناخد كريمه سائله وغادي نطربها بالخلاط الكهربائي، ومن بعد غادي نزيدها على الخليط الاول. من بعد ما خرجت البسكويت من المجمد غادي نضيف عليه الطبقه الكريميه، وكما كتلاحظوا غادي نحاول نقادو من كل الجوانب، ومن بعد غادي ندخلو المجمد لمدة 6 ساعات او اكثر. انا هنا خليته ليلة كاملة. هنايا خرجت تشيز كيك من المجمد وزودت ليه الاطار، من بعد غادي نقطعوه مربعات وغادي نزينو كريمة سائلة مخفوقة وبشرائح الحامض وبقشور الحامض، وغنخليكم دابا مع طريقة التزيين. كنتمنى هذا الطبق ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تزوروني في صفحه الانستغرام سميرة امل 24 وعلى صفحه الفيسبوك سميرة امل تيفي، وشكرا على المشاهده.